السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو آخر من فيديوهات Arabic Voices. اليوم سنتحدث عما قالته أثير بشأن المواصلات في العراق، وسنعلق على ما استخدمته من كلمات وعبارات مختلفة. ونبدأ في الصفحة 150 وتحديدا في السطر الثالث، حيث تبدأ أثير حديثها بقولها: عموما على المستوى الشخصي فأكثر الناس تستعمل سياراتها. وعموما يمكنك أن تستخدمها عند بداية الكلام للتعميم أو لذكر أنه في الغالب يحدث أمر ما، كما يمكنك أن تبدأ كذلك بقولك عامة. عموما على المستوى الشخصي فأكثر الناس تستعمل سياراتها الخاصة، أو عامة على المستوى الشخصي فأكثر الناس تستعمل سياراتها الخاصة. عموما أو عامة بمعنى واحد. بعد ذلك ننتقل إلى السطر السادس، ونذكركم بشيء كنا قد ذكرناه من قبل. كنا نقول أن الفعل يقتصر لابد وأن يلحق بكلمة على، يقتصر على أمر ما. وهنا تقول أثير: أما بالنسبة لاستعمال الدراجات الهوائية فإنه مقتصر على أوقات معينة، أي يختص بأوقات معينة، يقتصر على، ولا بد من استخدام على مع هذا الفعل. وهنا تستخدم صيغة أخرى وليس الفعل، ولكن لا بد كذلك من استخدام على مع هذه الكلمة. ننتقل بعد ذلك إلى السطر التاسع. تقول أثير: وقد تحتوي على شاشات لعرض الفيديو في بعض الأحيان. وكذلك مع الفعل يحتوي نستخدم كلمة على. يحتوي على، نقول هذا الكتاب يحتوي على معلومات كثيرة، وهذا يعني يتضمن. يمكنك أن تقول يحتوي على أو يتضمن. هذا الكتاب يحتوي على معلومات كثيرة أو يتضمن معلومات كثيرة، كلاهما صحيح، ولكن لابد من استخدام على مع الفعل يحتوي. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 11، حيث تقول أثير: أما إذا أردت أن تذهب إلى بغداد فالخيارات تكون أكثر بالإضافة إلى الخيارات أدنى. بالإضافة إلى، وهذه العبارة تستخدم عندما تريد أن تضيف أمر ما. يمكنك أن تستخدم بالإضافة إلى، يمكنك أن تستخدم بجانب، يمكنك أن تستخدم إلى جانب. أي من هذه العبارات يكون صحيحا. يمكنك أن تقول أن تذهب أما إذا أردت أن تذهب إلى بغداد فالخيارات تكون أكثر بجانب الخيارات أدنى، إلى جانب الخيارات أدنى. أيا من هذه العبارات يكون صحيحا للإضافة. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 15. تقول أثير: أيضا هذا الخيار هو المرجح إذا كنت مسافرا إلى شمال العراق. وكلمة مرجح هنا تعني أن هذا الخيار هو الأفضل، أن هذا الخيار هو الأمثل. يمكنك أن تقول في هذه العبارة إن هذا الخيار هو الأمثل إذا كنت مسافرا إلى شمال العراق. إن هذا الخيار هو الأفضل إذا كنت مسافرا إلى شمال العراق. فالأمثل، الأفضل، المرجح بمعنى واحد، تستخدمهما عندما تريد نصيحة شخص ما بفعل شيء ما. تقول أن هذا الكتاب هو المرجح لدراسة العربية، إن هذا الكتاب هو الأفضل لدراسة العربية، إن هذا الكتاب هو الأمثل لدراسة العربية، وهكذا. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 18. تقول أثير هنا: أعتقد أنه من الضروري أن تكون هناك تنمية في أكثر من اتجاه في وسائط النقل. وهنا تقول أثير: من الضروري، أي أنها تعتقد أن هذا أمر يجب فعله. وعندما تعتقد أن أمرا ما يجب فعله يمكنك أن تقول أنه من الضروري، يمكنك أن تقول أنه من اللازم، يمكنك أن تقول أنه من الواجب. ففي هذه العبارة تقول مثلا: أعتقد أنه من الضروري أن تكون هناك تنمية، أعتقد أنه من اللازم أن تكون هناك تنمية، أعتقد أنه من الواجب أن تكون هناك تنمية.
يمكنك أن تقول: أعتقد أنه من الضروري أن نقوم بتغيير في وسائل الإدارة. أعتقد أنه من اللازم أن نقوم بتغيير. أعتقد أنه من الواجب أن نقوم بتغيير. من الضروري، من اللازم، من الواجب، كل أي منهما يعني نفس الأمر. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 20 حيث تقول: أثير: خبرتي مع النقل أكثرها بقيادة سيارتي الخاصة إلى المكان الذي أنوي الذهاب إليه. وهنا نشير سريعا إلى أن الفعل أنوي مثله مثل أفعال كنا قد ذكرناها من قبل، يليه المصدر، سواء ما كان المصدر الصريح أو المصدر المؤول. أنا أنوي الذهاب إلى بلد، أو أنوي أن أذهب إلى بلد ما. أنا أنوي الخروج من المنزل، أو أنوي أن أخرج من المنزل. نلحق هذا الفعل بالمصدر، سواء المصدر الصريح أو المصدر المؤول. ننتقل بعد ذلك وأخيرا إلى السطر 21 حيث تقول: أثير: وقد يحدث أن آخذ سيارة أجرة على الأقل لكي أتجنب تعب الطريق، ولكي يسنح لي الوقت بالنوم أو القراءة بالطريق. وهذه العبارة يسنح لي الوقت أي أنه يكون في الإمكان أن أفعل شيء ما. يمكنك أن تقول يسنح لي الوقت بالنون، أو يمكنك أن تقول يسمح لي الوقت بالميم. أي من هاتين العبارتين تكون صحيحة. تقول: سمح لي الوقت أن أمكث أو أن أبقى في المكتبة لمدة طويلة، أو تقول: سنح لي الوقت أن أبقى في المكتبة لمدة طويلة. كما كذلك نقول تسنح الفرصة أو تسمح الفرصة، وهي بمعنى قريب. لقد سمحت لي الفرصة أن أرى أماكن كثيرة قبل أن أغادر البلد. لقد سنحت لي الفرصة أن أرى أماكن كثيرة قبل أن أغادر البلد. فسنح وسمح في هذا السياق يمكن استخدام أي منهما بمعنى واحد، أي بمعنى الإتاحة والإمكان. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق على ما قالته أثير بشأن المواصلات في العراق. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.